السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل ميدالية على شكل فنجان نسكافيه أو فنجان قهوة. سهل جدا وبسيط وجميل جدا في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هو ينول إعجابكم. المكونات اللي هنستخدمها هستخدم خيط قطن زي ما احنا شايفين، أي خيوط متوفرة عندك لأن هي ميدالية صغنطوطة جدا ومش هتاخد خيوط كتير. ولو حابة تعمليها ببقايا الخيوط الصوف برضك مفيش مشكلة، بس حجمها هيزيد شوية، وعلى اساس ان انتي بتشتغلي بكل سمك خيط بحجم الابره اللي يناسبه. هشتغل النهارده بخيوط قطن مصريه، ده خيوط مصر البيضاء وده خيوط قطن ايجيبت، وهستخدم معاكم كمان فايبر، والابره رقم 2 ملم. وطبعا الماركر بتاعنا بيكون فتله بلون مختلف. طبعا اول حاجه هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه اول حاجه ببتدي اعملها هي طبعا الفنجان نفسه. بعمل دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط على ايدي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعمل حرف الاكس، ما بلفش الخيط جنب بعضه، بعمل حرف الاكس بيكون ضد او عكس بعضه، والف ايدي الناحية التانية اهو. هاجي من تحت الحلقة الاولى، باجي فوق الحلقة التانية واسحبها من تحت الاولى تاني. هسحب الخيط من ايدي بالشكل دوت، وهاجي هرفع الخيط المتصل بالبكرة، واحافظ دايما على طرف الخيط الصغير لان هو اللي بيقفل لي عقدة اللي هي طبعا ايه، مش عقدة البداية، الدائرة السحرية بتاعتي. هنا بيكون عندي حلقة على الإبرة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون قفلت الدائرة السحرية بتاعتي. وطبعا أنا متأكدة إن طرفين الخيط بيكونوا داخل الدائرة السحرية. لما بحب أضيق الدائرة السحرية بتاعتي أو سنتر أو مركز دائرة، بشد الخيط الصغير ده بيخلي لي الدائرة دي صغيرة أقدر أشتغل فيها. في البداية كده احنا طبعا ارتفعنا سلسلة قفلنا بيها الدايرة السحرية بتاعتنا. طيب احنا محتاجين نشغل غرزة حشو. ارتفاع غرزة الحشو سلسلة، هل بنرتفع بعد السلسلة دي كمان سلسلة، ولا بنعتبر السلسلة اللي قفلنا بيها هي ارتفاع غرزة الحشو؟ لا، بعتبر السلسلة اللي قفلت بيها هي ارتفاع غرزة الحشو. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. داخل الدائرة السحرية بتاعتي بشغل 6 غرز حشو. باجي كده 1 2 3 4 5، ضيق بقى شوية المركز بتاعي 6. بعد ما خلصت ال6 غرز حشو زي ما احنا شايفين، بقفل خلاص بقى مركز او سنتر الدائرة بتاعي زي ما احنا شايفين اهو. السطر التاني بعمل فيه تزايد على كل الغرز. هجيب الماركر بتاعي بحطه ما بين الابرة والخيط، يعني في النص كده، شايفين؟ طبعا حابين تستخدموا المشابك مفيش مشكلة، بس انا بحس ان ده اسهل شوية. بعمل تزايد على كل الغرز. دي اول غرزة عندي هي وجاية بكيرف مال شوية، بتكون ضيقة معلش. هدخل من تحتها وهشغل غرزتين حشو كده، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وهكذا بكرر كده 6 مرات. فوق كل غرزة حشو بشغل غرزتين. دي تاني غرزة 1 2، والخيط ده ممكن نشغل فيه بإبرة رقم 1 و4 ملم، رقم 3 1 2، وهكذا طبعا حتى نهاية الراوند. فوق كل غرزة غرزتين. كده بكون خلصت التزايد بتاعي في السطر كله. احنا طبعا بامكاننا نبدل اللون اللي هو اللبني دوت باي لون تاني، لون الاصفر، الفسفوري، الاحمر، البينك، الاخضر، اي لون انت حباه للون الفنجان زي ما انت حابه. لكن اللون اللي احنا ما بنقدرش نغيره قوي هو درجات الكافيه، اي درجه من درجات اللون الكافيه عشان خاطر يبان شكل النسكافيه او الشاي طبعا بحليب. لمحبي او معجبين طبعا الشاي بحليب. السطر التاني بردك بيكون فيه تزايد. التزايد بيكون عندي في الغرزة التانية، يعني بشغل حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد، وبكرر 6 مرات. ده اول فراغ عندي اهو. ابدأ دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، مظبوط. اول فراغ بدخل اشغل غرزة حشو واحدة، والفراغ التاني هو اللي دايما بيكون عندي فيه تزايد، يعني بشغل فوقيه مرتين. 1 تاني في نفس الفراغ 2، هرجع حشو واللي بعده تزايد، يعني بشغل فوقيهم 2 حشو كده، 1 2، وارجع تاني بقى اكرر حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد لغايه ما اوصل لنهايه الراوند. في نهايه الراوند هيكون معايا 18 غرزه. بالشكل ده بنكون خلصنا الراوند بتاعنا. الراوند الجديد هيكون عندي بردك فيه تزايد، بس التزايد بتاعي هيكون الغرزه رقم 3، يعني بشتغل حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد، بكرر دوت 6 مرات. في النهايه بيكون معايا كام غرزه؟ بيكون معايا 24 غرزه كده. حشو
واللي بعدها كمان حشو. وفي رقم 3 هيكون عندي التزايد، يعني بشغل مرتين، 1 في نفس الفراغ 2، وارجع تاني اكرر حشو حشو تزايد، 1 في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت طبعا لغاية نهاية الراوند. بنستمر في عمل التزايد كده. بعد ما خلصنا الراوند بتاعنا، السطر الجاي هيكون اخر سطر عندي بعمل فيه التزايد، وعلى الاساس ده بنحدد حجم الفنجان اللي احنا بنعمله. لو عايزين تعملوا فنجان اكبر، يعني حجمه اكبر، فنجان كبير تزيني بيه المطبخ، هتشتغلي بنفس الخطوات اللي احنا بنشتغل بيها دي، وتفضلي تعملي تزايد في سطور الدائرة بتاعتك لغاية ما توصلي للحجم اللي انت حباه طبعا للقرص بتاع الدائرة. وفي النهاية خالص بتبتدي تشتغلي بدون تزايد، يعني بتشتغلي ايه بشكل ثابت بنفس العدد اللي انت هتختمي عليه. طيب احنا التزايد بتاعنا في السطر ده هيكون في الغرزة رقم 4. طيب السطر اللي بعده لو هتعملي تزايد يا رندا هيكون في الغرزة رقم 5، يعني كل سطر بتزودي رقم عن الرقم اللي انت عملتي فيه تزايد. السطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 6، السطر اللي بعده هيكون في رقم 7، وهكذا. كل ما بتزودي سطر بتبعدي رقم عن الرقم اللي انت عملتي فيه اخر مرة تزايد. طيب احنا التزايد عندنا في السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 3، اذا السطر ده هشغل حشو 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 تزايد في الغرزة رقم 4، وبكرر دوت 6 مرات لغاية نهاية الراوند، بيكون معايا 30 غرزة حشو. كده حشو 1، واللي بعدها كمان 1 حشو، يبقى كده 2، واللي بعدها كمان 1 حشو، يبقى 3 غرز انا اشتغلت فيهم 1 حشو. والتزايد بتاعي هيكون في رقم 4، بشغل فيها مرتين كده 1، وارجع تاني في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي كله وارجع له. بكده بكون خلصت السطر رقم 5 وهو الأخير عندي طبعا في التزايد، وكان معايا 30 غرزة حشو. السطور اللي جاية من رقم 6 إلى رقم 12 يعني بيكون عندي 7 سطور بشغلهم ثبات ب30 غرزة حشو، وشغلت بنفس الخطوات هي وبنفس الحجم وبنفس العدد اللي وقفت عنده التزايد قرص تاني باللون الكافيه، وهيكون هو طبعا وش الفنجان اللي بيكون مبين لي طبعا شكل النسكافيه او الشاي بحليب طبعا اللي بيكون في الفنجان بتاعنا. انتي طبعا احنا طبعا حجم الفنجان دوت اللي انا هشغل عليه، لكن لو حابين تكبروا حجم الفنجان لاي حجم انتوا عاوزينه حتى لو كبير جدا، بتزودي بقى حجم القرص اللي انت بتشغليه، وبتشغليه بنفس طريقة التزايد في الدائرة. يعني انا بالنسبة لي كان اخر سطر فيه تزايد كان في الغرزة رقم 4، انتوا هيكون التزايد في السطر اللي جاي في الغرزة رقم 5، السطر اللي بعده في رقم 6، اللي بعده في رقم 7، وهكذا. كل سطر بتزودي رقم على الرقم اللي انت كنت بتشغلي فيه التزايد. خلاص، وبتشغلي بنفس الطريقة قرص تاني زيه بس باللون الكافيه، وبعد كده هنشغل مع بعض الايد بتاعة الفنجان. هشغل بقى السطر اللي جاي ازاي، والسبع سطور يعني الست سطور اللي بعده، يعني 7 سطور متتالية ثبات. بشغل خلاص بقى غرزة فوق كل غرزة بتقابلني بدون اي تزايد، زي ما احنا شايفين غرزة واحدة بس فوق كل غرزة بتقابلنا لمسافة 7 سطور. هكمل وارجع لكم. كده بكون خلاص خلصت الارتفاع بتاعي 7 سطور بنفس العدد 30 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، وده حجم الفنجان بتاعنا زي ما احنا شايفين. طيب في المرحلة دي احنا طبعا القرص اللي احنا اشتغلناه اهو فكينا منه غرزة، القرص اللي باللون الكافيه خلاص هنقفله. هاجي هنا طبعا هي اخر غرزة عندي، معلش نرجعها تاني، هدخل فيها واقفل بغرزة منزلقة، هسيب مسافة من الخيط وهقص، مش محتاجة تاني لون الكافيه تاني. خلاص الخيط بتاعي هلفه واخرج بيه من الحلقة اللي عندي بالشكل ده. طيب هنيجي بقى دلوقتي للفنجان بتاعنا. طبعا خيط البداية بسيبه من جوه، وهنحط الحشو بتاعنا الفايبر بتاعنا. طبعا هي مش كمية كبيرة، هي معقولة. انا عايزة الحشو بتاعي يكون ايه اكتر في الجزئية اللي في المنتصف دي. هاجي هنا بقى الغرزة بتاعتي اللي انا كنت اخر واحدة عاملاها،
هجيب الوش بتاعي وفي في المنطقة دي هنعمل ايه؟ هاجي الغرزة طبعا الأولى من الناحية دي هدخل في حرف الفي ليها، والغرزة الأولى بتاعتي اهي من الناحية دي بردك أول حرف في، ونفس العدد على فكرة هتلاقوه هنا، هتلاقوه هنا. وهلف الخيط وهخرج، وهبتدي اشتغل سطر حشو بس على ايه؟ على حرف الفي من هنا بدخل من تحته، وحرف الفي اللي في وشه على طول في طبعا وش الفنجان بتاعنا زي ما احنا شايفين، والف الخيط واخرج من تحتهم واشغل غرزة الحشو ايه زي ما احنا شايفين. بفضل بقى الف الدوران بتاعي كله بتاع الفنجان زي ما احنا شايفينه بالشكل ده اهو، لغاية طبعا ما بوصل الى ايه؟ نهاية الراوند. زي ما احنا شايفين في النهاية خالص كل اللي احنا بنعمله خلاص احنا كده قفلنا اخر غرزة. فاول غرزة هنا اشتغلتها ما بين الاتنين هقفل بيها بغرزة منزلق، هسيب بس مسافة من الخيط وهقص الخيط بتاعي، وهنسحب الخيط من ايه؟ الحلقة الموجودة عندي على الابرة. هاجي بالشكل ده بس نظبط بقى شكل الفنجان بتاعنا بالشكل ده اهو. لسه طبعا هنعمل الايد بتاعتنا. انا عايزة اسحب الخيط بس من الحلقة دي، بعد كده من داخل الشغل بتاعي هدخل وهسحب بقى الخيط الزيادة بتاعي ده. خلاص كده بيكون المكان، حتى كمان المكان ده هو اللي احنا بنشبك فيه الميدالية بتاعتنا بالشكل ده. خلاص بيكون خلص الفنجان نفسه، مش فاضل بس غير ان احنا نعمل الايد بتاعة الفنجان، وهي بتكون طبعا عبارة عن دائرة سحرية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط بالشكل دوت، وهقفلها دائرة سحرية. وهشتغل داخل الدائرة السحرية بتاعتي 6 غرز حشو. هنشتغل بسم الله 1 2 3 4. الدائرة بتاعتي لو كبيرة نضيق المركز بالخيط اللي هو طبعا الصغير. 5 6. في النهاية بشد طبعا الخيط اللي هو سنتر الدائرة عندي، وببتدي اشتغل على 6 غرز 6 غرز زيهم. 1 والتانية 1 يبقى 2 3 4 5 6. وبفضل اكرر دوت من السطر رقم 2 للسطر طبعا الاخير وهو السطر رقم 9. بشغل 6 غرز حشو فوق 6 غرز حشو زي ما احنا شايفين، ومش هعمل تزايد. خلاص الايد بتاعتي بتكون 7 سطور كاملين بنفس العدد 6 غرز حشو. هكمل بقى الارتفاع بتاعي وارجع. رجعت لكم تاني بالشكل ده، اشتغلت 12 سطر مش 9. كنت متفق معاكم نشتغل 9 بس حسيت ان هما يكون طولهم بالنسبة طبعا للفنجان بتاعنا مش مناسب. بالشكل ده هسيب مسافة من الخيط اخيط بيها، وهقص الخيط بتاعي، وهنيجي هنا نخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة واشد الخيط بالشكل ده. بحشي جزء بسيط جدا، يعني جزء لا تاخدوهوش في الاعتبار في الايدين بالفايبر. وهجيب ابرة طبعا تسمح ان هي نلضم فيها الخيط بتاعنا بالشكل ده، وهنيجي هنا في المنطقة دي هبتدي اشبك المكان ده اهو، هشبك من تحت كده، وهرجع اخد من هنا
لهنا. حاجة بسيطة جدا، انا مش بعمل ايه شغل كتير يعني. وهرجع هاجي من الناحية دي اثبت كمان الجزئية دي. بالشكل ده اهو، زي ما احنا شايفين في المنطقة دي. بس ايه، بحاول ارسم شكل الايد بتاعتي بالشكل ده اهو. بس نظبط ايه شغلنا. وهدخل من الداخل تاني، هنزل في المكان اللي هثبت فيه الجزئية ايه اللي تحت. مظبوط كده من الجوانب كلها. باجي هنا بقى بشبك في الجزئية اللي هنا دي. اثبت بس ايه اليد بتاعتي كويس. واتأكد ان هي من كل الجوانب متثبتة صح، عشان يكون شغله كويس وجيد، ومهما طبعا ايه تستخدميه ما يجرالوش حاجة خالص. بالشكل ده خلاص كده. زي ما احنا شايفين بظبط بقى ايه الفنجان بتاعي اهو. الخيط الزيادة هقصه، واذا اي طرف باين منه زي ما احنا شايفين بقى بدخله جوه بالشكل ده. انا زي ما قلت لكم حابه بس شكل النسكافيه يكون بارز لفوق بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هنظبط بقى الشغل بتاعنا كده، يكون حرف المج بتاعنا. وطبعا المج بتاعنا اهو باين واضح بايديه زي ما احنا شايفين. حاجه بسيطه جدا وسهله، بامكانك تستخدميه ميداليه. هنعلق الميداليه في المكان دوت. لو عندك اي ميداليه حديد بتعلقي بس ايه الحلقه اللي فيها في المكان ده، اللي هو طبعا تحت زي ما احنا شايفين تحت الحلقتين بتوع حرف الفي بتاعنا. او بامكانك ان انت تستخدميها طبعا للدبابيس وانت شغاله كده بالشكل دوت، وتظبطيها زي ما احنا شايفين اهو. وتحطي فيها الدبابيس بتاعتك وانت شغاله، بالنسبه طبعا للسيدات اللي هم بيشتغلوا في الخياطه او في الكروشيه. انتوا عارفين ان احنا بنستخدم الدبابيس كتير في شغل الاميجورومي. دي الفكره بتاعتي النهارده، فكره ميداليه على شكل طبعا فنجان نسكافيه جميل جدا. اتفضلوا معانا. اتمنى يا رب الفكره تكون سهله وبسيطه وتعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وافعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.